ما من ذنب كبيرا كان أو صغيرا إلا وللعبد منه توبة، ليس هناك ذنب لا توبة فيه. الكفر والشرك والنفاق وقتل النفوس غير ذلك كلها قابلة للتوبة. قال تعالى: قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين. هؤلاء أمضوا أعمارهم في الكفر، وهكذا خاطبهم الله عز وجل، فإنهم إن انتهوا وتابوا إلى الله غفر لهم كل ما فعلوا في السابق. وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى ورحمته بعباده، فليس ذنب يخرج عن التوبة ويقبل الله التوبة منها ويمحوها، فالله يقبل توبة الكافر والمشرك، فكيف بغيره من الذنوب التي دون الكفر والشرك. وقال تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.